هلا، السلام عليكم، شلونكم حبايبي اعزائي؟ شلونكم؟ زينين مرتاحين ان شاء الله؟ حبايبي، اليوم جيتكم بهاي الاكلة الحلوة السهلة، ما حد مسويها بالقناة. هاي انا اول مرة قلت خلي بالله اجرب. هاي لحم وبصل وكرفس، وسويت قرنابيط، جبت لهان، العفو، هاي الورق، وسلكته وهسه الفه، لفيته، وبعدين احطه بالطحين واحطه بالكعك المطحون وارجع اقليها. وجربوها شوفوها، كلش كلش صارت طيبة. حبايبي، انا زعلانة عليكم كلكم. ليش ما تسوون اشتراك؟ ليش ما تسوون تعليقات؟ ليش ما تكتبون؟ ليش؟ شنو السبب؟ اكو فيها نقص؟ كلش كلش زعلانة عليكم. خوبا هذا دا اسوي الكل اسوي لهم اشتراكات على التوك توك، ما مخليه واحد ما مسويت له. اني اللي ما يسوي لي النوب اشتراك وما يطب على قناتي ويعلق ويكتب، انا بعد راح اشيل كل اللي وياي. ماكو داعي اني اسوي اشتراكات لكم واسوي ادوس على القلب وادوس على السهم. مثل ما انتم تريدون من عندي، انا هم اريد من عندكم. لو شنو يعني؟ شنو السبب؟ شنو السبب؟ شنو بيها نقص القناة؟ ما بيها فد نقص. ما تعجبكم لا تطبون عليها، ولا هذه احسن. يعني تستحيفون تسوون اشتراك؟ فما تستحيفون حبايب قلبي، شباك قلبي انتو، انا غير بيكم اصعد. ليش بدها تصعد قناتي؟ شنو السبب؟ ويا يعرف يصعد قناتي خلي يراسلني ويصعد لي اياها. بس ما دا اعرف وين اروح اسويها، ما دا اعرف. لو اعرف اني قبل ما انتخيكم، بس انتو هم ولد عرب وتفتهمون، غير احنا نريد من عندكم تصعد قناتنا بيكم حبايبي. وكل من يسوي اشتراك ويسوي لي لايك ويكتب ويطلب اكلات وشنو تريدون انا موجودة. والله العلي العظيم ان ما يسوي لي اشتراك وما يطب على قناتي وعلى اليوتيوب وعلى التوك توك، بعد نهائيا اسوي لاي عبد بشر. انتم براسنا تصعدون، واحنا من نقول لكم على شيء ما تسوون. لا، ما يصير، هاي يعني مو واردة. وانتم كلكم وليداتنا واخواننا وحبايبنا واعزائنا وحبايبي شباك قلبي. يلا، اريد الفزعة من عندكم اليوم، لازم كلكم تسوون لايك ومشاركة، هم على التيك توك وهم على اليوتيوب. حبايبي، لا تقصرون ويانا مثل ما احنا ما نقصر وياكم. يعني ماكو فد سبب اللي يخليكم ما تسوون. احنا نسوي لكم اكلات حلوة وبسيطة، وجانا رمضان، وماكو واحد احسن من واحد، ماكو واحد ما يعرف، كلها تعرف، كلها تعرف تسوي، بس اكو اشياء مخفيين عنها. حتى انا من الناس اذا شيء ما اعرف له مو عيب اسويه، يعني الها داعي واحد هو ايش ما راح يسوي؟ ترى ما يكلف. ها عند اصبع اقول له هيجي، ادوس على السهم، ادوس على حتى تصير مشاركة وصار عندنا وتصعد قناتنا بيكم حبايب قلبي. يلا، اريدكم منا وغادي يصعدون القناة، انتشر عليكم، انتو احبابي، اولادي، اصدقائي، شباك قلبي. وان شاء الله ما تقصرون، واني هم ما اقصر وياكم. هسه تقولون خالتنا هواي تحكي، بس انا ما احكي، انا مقهورة، والله مقهورة ومصدومة. يعني انا دا اسوي للكل، انتو ليش ما تسوون؟ شنو السبب؟ انا اعتبرها هاي انانية، والله انانية، ولو خاف تزعلون من عندي حبايب قلبي. طريقة سهلة وبسيطة، كلش كلش بسيطة وحلوة. ساعدونا ونساعدكم. يعني إلها داعي ما تسوون اشتراك ولايك؟ يلا حبايبي، مع السلامة ورحم الله والديكم.